طبعا احنا معانا كريم جميل جدا او ماسك جميل جدا للتفتيح. الماسك ده جميل جدا للتفتيح وللتسبغات وللناس اللي راجعه من المصيف. كريم يعني اهوت. بنبدأ نوزعه على بشرتنا لمدة ساعة او نص ساعة زي ما تحبي، زي ما تفضلي. سيبيه الوقت الكافي ليكي، ما منوش اي ضرر. بيبقى حلو للتسبغات، لتحت العين، فوق العين، لكل مكان في البشرة. جميل جميل جميل. طبعا انا علشان الكاميرا طبعا انا بقى هبدأ اوزعه صح، بس انا عشان اعرفكم ان الماسك ده جميل قوي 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 بجد. ماسك يعني لا يعلى عليه للتسبغات، للتفتيح، لشد البشرة، لأي مكان داكن، لأي حتة مش متوحدة في بشرتك. راجعة من المصيف ما بتمشي في شمس، يبقى الكريم ده ليكي أو الماسك ده ليكي. يلا معايا وشوفوا الماسك بيتكلم عن ايه وايه فوائده وايه المكونات الأساسية اللي متكون منها الماسك ده. ويلا بينا، يلا بينا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي ويا شفيعي يا رسول الله. اللهم استرنا فوق الأرض وتحت الأرض ويوم العرض عليك يا أرحم الراحمين. اللهم ارفع عنا البلاء والوباء والغلاء، اللهم آمين يا رب العالمين. اللهم انصر اخواتنا في فلسطين نصرا عزيزا مقتدر، اللهم آمين يا رب العالمين. نبدأ كلامنا بماسك جميل جدا جدا، والبشرة اللي نفسها انها تتفتح. وطبعا ماسك يعني خرافي، ماسك جميل فعلا بمعنى الكلمة. طبعا انا هعمل لكم الماسك وشوفوا جماله وشوفوا جودته، وانتوا اللي بنفسكم هتقولوا لي في التعليقات. ودايما يا رب كده زي ما انتوا بتفرحوا قلبي ودايما ساندني بتعليقاتكم الجميله، ربنا يديمكم في حياتي نعمه. ونشوف الوصفه الجميله بتاعتنا والمكونات بتاعتها سهله ومن مطبخنا. يلا بينا يلا بينا يلا، ونسمي بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف الماسك الجميل اللي هيعمل بشرتنا يفتحها فعلا. لان احنا في نسبه حراره عاليه جدا جدا جدا، واللي بيمشي في الشمس وبشرته بتغمق. انا يمكن سر بياضي، او مع ان انا سمراء، سر ان بشرتي نقيه الوصفات بتاعتي. طبعا الوصفه اللي ما تناسبكيش شوف الوصفه الثانيه، الوصفه اللي امكانياتها مش موجوده عندك دوري على وصفه ثانيه في القناه. فبجد بجد وصفات مجربه، وصفات هايله، وصفات فعلا فعلا بتجيب نتيجه كويسه. بس اتبعي الوصفه بحذافيرها زي ما بنقول. فربنا يا رب يبارك فيكم ويحفظكم ليا يا رب، ويخليكم دايما نعمه في حياتي. بس اوعوا تنسوا بالله عليكم، بالله عليكم اللايك الجميل والشير والسبسكرايب عشان القناه تكبر بيكم، وان شاء الله هتكبر بيكم. انتوا الظهر والسند ليا، وربنا يبارك فيكم يا رب. يلا بينا ونسمي بسم الله. بسم الله الرحمن الرحيم ونشوف وصفتنا الجميله. وما ننساش برضو نصلي على الحبيب المصطفى عليه افضل الصلاه والسلام. اللهم صل وسلم وبارك عليك يا حبيبي ويا شفيعي يا رسول الله. ايه اللي معانا ده يا مدام هدى؟ ده معلقه عرق سوس، معلقه عرق سوس، ليمونه، لبن بودر، كوبايه ميه. هنعمل المكونات من كده؟ لا، هنشوف الباقي، بس خليكم معايا علشان اللي حابب الوصفه كامله، الوصفه انها تجيب معاه نتيجه، انتظري معايا وشوفي ايه اللي هنعمله وايه اللي هنخلصه عشان يطلع لنا ماسك جميل للتفتيح. هناخد كسرولة، ونحط فيها معلقه العرق السوس، ومعلقه صغيره من لبن البودر، معلقه صغيره من لبن البودر. وهناخد الليمونه اهيت، هناخدها نقطعها 4 يعني ناخدها نقطعها اهيت 4. تمام اهيت بقت 4 بفصوصها بكل ما فيها اهو 4. هنحط عليها كوبايه الميه وهنرفعها على النار تغلي لغايه ما الليمونه تحسي انها يعني اتسلقت نوعا ما. تمام. وبعد من كده هنشوف هنعمل ايه. هناخد معلقه نشا ونهدي النار خالص خالص، وهناخد معلقه النشا ونحطها ونقلبها بسرعه عشان ما تتكتلش. تمام. بس العين اتطفت هنولعها تاني. ونستمر في التقليب على نار هاديه. تمام. وبعد ما تتجانس وتتماسك كده هناخدها ونضربها في الخلاط.
بعد ما تجانست زي ما احنا شايفينها كده، زي ما تجانست هناخدها بقى ونضربها في الخلاط. ناخدها ونفرغها في الشفشق الخلاط. لو عندك هاند بلندر اضربيها، لو ما كانش زي ما انا هعمل كده في الخلاط. تمام. وبعد ما نضربها في الخلاط هنرجع لكم. هناخد ونصفي بعد ما ضربناه في الخلاط بالشكل ده، هناخده ونصفيه، وبعد ما اصفيه هوريهولكم. وبعد ما صفناه بالشكل ده هنقله في علبة نظيفة وارجع لكم. طبعا جبنا بعد ما صفناه هنحطه في برطمان. زي ما احنا شايفين كده. هنضيف عليها نقطتين من زيت بذور العنب، نقطتين من زيت بذور العنب او زيت لوز حلو، او اي زيت انت بتفضليه، زيت جنين القمح، زيت جوز الهند. شوفي الزيت اللي انت تحبي تضيفيه عليها، ونبدأ نخلطهم مع بعض ونبدأ نحطه في التلاجة. وكل ليلة بالليل، عشان حطينا زيت، كل ليلة بالليل ندهنه على بشرتنا كماسك للتفتيح، هايل جدا جدا. للتسبغات هايل جدا جدا. مفتح جيد للبشرة من العرقسوس. احنا عارفين فوائد العرقسوس، ومش كل ماسك هنقعد نقول ابحثوا عنه. حتى عندنا النشا برضو بترطيب عالي للبشرة. عندنا الليمون مفتح قوي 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 للبشرة. فكل الفوائد موجودة في الوصفة الجميلة او الماسك الجميل اللي انتوا شايفينه ده. ايه رأيكم في الجمال؟ ايه رأيكم في الماسك الجميل ده او الكريم اللي هيبقى ليلي؟ شوفوا حلاوته، شوفوا. ما تنسوش اللايك والسبسكرايب وتشيروا، عشان الفيديو جميل جدا للتفتيح للناس اللي راجعه من المصايف، هيبقى مفتح جيد ليهم. ويلا استأذنكم واقول لكم مع الف سلامه يا احلى اخوات واحلى ناس. بس بالله عليكم قبل ما تمشوا حطوا اللايك الجميل بتاعكم، لان بيكم هعلى، بيكم هكبر، بيكم هكون ان شاء الله. ودمتم في سعاده وفي رعايه الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.